السلام، الرفيسة، الحويجات، ومن الأكلات الشعبية اللي ما كتخطى حتى شي دار مغربية. كتسخن في هاد البرد، مشبعة. يلا نحضروها مع بعض. في واحد الكاميله غادي نحك واحد الراس كبير ديال الثومه ونديرو في زويته مخلطه بلديه مع الرومية، واحد البصيله غادي نحكوها ونخليوهم يتشحروا واحد شوية مع بعضياتهم. من بعد غادي نضيفوا الدجاجة ديالنا، نضيفوا ليها العشوب د الرفيسه، خرقوم، البزار، سكينجبير، واحد شوية ديال الزعفران حر مخلط في الماء وسمينه، ونخليو هاد الدجاج حتى يطيب. من بعد ما يطيب غادي نزولوه من ديك البريقه وغادي نضيفوا لديك المريقه ديال الدجاج فين طاب شوية د الربيع مربط، حلبة مفزكه والعدس، واحد الكيلو د البصله مشنف، 3 د الريوس ديال الثومه. نرويو ونخليو هاد العديسه والحلبه طيب، ومن بعد ما طيب غادي ناخذ الكسريه ديالنا غنرويو ونبداو نستفو شوية بشوية داك الرغيفه اللي مقطعه طبقه بطبقه باش تجي هاد الرفيسه كلها فازكه او مسقيه بشكل جيد. الدجاج ديالنا من بعد ما حمرناه ونعاودو نرويوه من فوق منه، وبالصحه والراحة.